الرحمن الرحيم. اللهم اجعل شريك المصطفى ورسولك المصطفى امينك على وحي سوى طاهر قلوبنا وكل واسع وعيدنا بمشاهده خير محبته امينك على السنه والجماعه امينك الى لقائك على الجلال والاكرام اللهم يسر امورنا فرج قلوبنا واكشف همومنا واغفر ذنوبنا واضيق بنورنا واسع احوالنا واولادنا وبلادنا واحفادنا يا ذا الجود والكرم يا قدير الاحسان ربنا تقبل منا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وتب علينا واهدنا واصلنا واصلح شاننا وشان المسلمين وانصرنا على القوم المفسدين وانصر سلطاننا سلطان المسلمين برحمتك من انزلت عليه سوره الفاتحه الفاتحه.